سيدنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشوفوا اليوم إن شاء الله واحد لابارتمون في بخومييغ إيطاج كتباع بالأثاث ديالها موبلي. ابارتمون اللي كتباع لظروف اكتشفوها إن شاء الله. المساحة ديالها 72 متر ببركة الله. هذا هو الباب ديال لونطري ديال هاد لابارتمون. جات هاد لي موبل R+2 فيه جوج ديال البارتمات في كل إيطاج، 6 ديال البارتمات في المجموع، جوج في البخومي، جوج في الدوزيام وجوج في الطابق الارضي. ابارتمون اللي مازال جديده ما عندهاش بزاف باش شراتها مولاتها، كتبيع اليوم لظروف كيف ما قلنا. الو على بركه الله. كاين الصالون هو الاول كنشوفوه على اليسار. بالنسبه لهاد لافاساد راها جات شرقيه فيها الشمس ديال الصباح. ابارتمون اللي جات على شارع كبير. الوغ هذا هو الشارع اللي جات عليه. كنشوفوا طريق ازمور راه اون فاس لينا جات قريبه حتى هي. نمشيو دائما ان شاء الله بالترتيب. كيف ما قلنا هاد لابارتمون راه كتباع بالاثاث ديالها كامل، ومن طبيعه الحال الا بغاها شي واحد بلا اثاث راه كاينه لا بوسيبيليتي باش انها تباع خاوي. الوغ شفنا الصالون على اليسار، لا شومبر بارونتال بدينا بها هي الاولى، بلاكار ديالها بطبيعه الحال وفيها بالكون. وغادي نشوفوا هاد لابارتمون راه فيها حتى لاكور، فيها جوج ديال لي كور، واحد في لا كويزين وواحد في لا شومبر الثانيه. دي كور اللي تخدموا بالالومنيوم وديروا فيهم دي بلاكار، غنشوفوهم حتى هما ان شاء الله. فوالا كنشوفوا لي بالكون ديجا مخدومين بهاد لي كوليس ديال الالومنيوم وزاج لي فومي. بالنسبه لهادشي اللي كنشوفوه راه كامل معروض للبيع مع هاد الشقه. من طبيعه الحال غنشوفوا حتى ليكيبمون الاخر اللي كاين في لا كويزين وفي لا شومبر الثانيه. دابا شفنا باش نبقاو عاقلين على الفصاله مزيان الباب ديال لونطري الصالون، اي ابخي شفنا لا شومبر بارونتال. هادشي على اليسار. نمشيو دابا ان شاء الله على اليمين. كنمشيو مع هاد الهول كنلقاو لا كويزين. كيف ما قلنا كاين جوج ديال لاكورات. هذا لاكور الاول اللي في لا كويزين، وغنشوفو ان شاء الله لاكور الثاني اللي في لا شومبر الثانيه. لاكور كيف ما كنشوفوه راه فيه روبيني، فيه الشوفو. الكويزين بطبيعه الحال كنشوفوها راه ايكيبي، تريو ديالها حتى بالاواني. الكويزين بطبيعه الحال كيف ما قلنا جاهزه بكلشي ليها وكتباع بهادشي اللي فيها كامل.
نكملوا ان شاء الله. كنلقاو الحمام، الحمام كنشوفوه راه ديجا دايز ليه كوليس ديال الالومنيوم. الحمام كيف ما كنشوفوه راه فيه هاد الشرجم هذا اللي كيشوف لاكوغ اللي شفناه دابا في لاكويزين. راه هنا عندنا لا شومبر الثانيه بلاكوغ ديالها كيف ما قلنا، وتا هي فيها من طبيعه الحال بلاكير. كيف ما شفنا كاين جوج ديال التلفازات في لي شومبر بجوج. اي فوالا لاكوغ الثاني اللي كناه مخدوم بهاد لي كوليس ديال الالومنيوم. كنشوفوا لاكوغ الثاني مخدوم بهاد الكوليس ديال الالومنيوم ومستغله المساحه ديالو. اي فوالا التذكير الشقه ديال 72 متر بروميير ايطاج كيف ما شفناها بجوج ديال الغرف، صالون الحمام كويزين وجوج ديال لاكورات. سيدنا كنشكركم جزيل الشكر على المشاهده ديالكم، كنتمنوا من الله اننا نكونوا جبنا شي اوفر اللي زوينه ونالت الاعجاب. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.